طبعا الشتاء داخل علينا ومحتاجين نقوي مناعتنا ومناعة أطفالنا ضد نزلات البرد والإنفلونزا. يا ترى إيه الثلاث علامات اللي لو عندي أو عند أطفالي تبقى مناعتنا ضعيفة؟ وإيه الثمان أخطاء اللي إحنا بنعملهم بيضعفوا جهاز المناعة؟ وأخيرا إيه الوصفة السحرية اللي لو أنت عملتها تقوي مناعتك؟ ما تيجي نشوف. السلام عليكم مشاهدينا الكرام، حلقة جديدة من علم تيوب وإزاي نقوي جهاز المناعة. تعالوا نبدأ في الأول بإيه العلامات الثلاثة اللي لو عندي أو عند أطفالي يبقى جهاز المناعة عندنا ضعيف. أول حاجة الالتهابات والتقرحات اللي بتظهر عند الفم، وده بسبب يا أبو خالو فيروس الهربس اللي بيفضل خامل في جسمك، وأول ما مناعتك تضعف يبدأ يظهر عليك، والتقرحات دي بتظهر أكتر في الأطفال. تاني علامة بيجيلك أدوار برد كتير في السنة وبتاخد وقت أطول عشان تخف. في المتوسط الشخص العادي بياخد من 2 ل 3 أدوار برد في السنة وبيخف منهم كل مرة في خلال أسبوع. لو بيحصل معاك أكتر من كده وبتاخد وقت أطول عشان تخف ممكن يكون جهاز مناعتك ضعيف. العلامة الثالثة بيحصل لك تسمم غذائي كتير، وده نتيجة للاستجابة البطيئة لجهاز المناعة. وجهاز مناعتك يا ابو خالو ده مش حاجة بنكشف عليها نعمل لها سكان بالاكس راي او تحليل يديك قوة جهاز المناعة، لا ده جهاز معقد وبيتكون من حاجات كتير مع بعض هنتكلم عنه كمان شوية، لكن في حاجات احنا بنعملها بتضعف جهاز المناعة. تعالوا نتكلم عن 8 اخطاء بنعملهم بيضعفوا جهاز المناعة. اول حاجة عدم غسيل الاسنان. سمعك اللي بتقول ايه علاقة غسيل الاسنان بالمناعة؟ اقول لك مش غسيل الاسنان بيخلصك من البكتيريا الضارة اللي في الفم اللي لو زادت ومع الوقت بتعمل ليك التهابات، وهنا جهاز المناعة لازم يتدخل وبتزود العبء عليه. عشان كده لازم نغسل اسناننا ونغسل اسناننا صح. ونغسل اسناننا صح هنا بفرشة اسنان حتى لو فاضية ومن غير معجون، ايوه هتأدي الغرض. وارجعوا لحلقة الاسنان، والمهم مع فرشة الاسنان نستخدم الخيط او الفلوس، ده اساسي، ونغسل أسناننا لمدة دقيقتين. تخيلوا الدراسات الحديثة أثبتت العكس كمان، لو جهازك المناعي ضعيف ممكن يحصل تجويف وتآكل في الأسنان. يبقى في الشتاء يا أبو خالو على الأقل تهتم بتنظيف الأسنان أكتر من الصيف عشان تحافظ على جهازك المناعي ضد البرد والإنفلونزا. رقم 2 قلة النوم، وده لأنه جسمك مش بيصنع أجسام مضادة كفاية لما ما تنامش كويس، وبالتالي مش هيقضي على البكتيريا والفيروسات اللي بتجيلك، وبالتالي تتعب كتير وتفضل تعبان لفترات أطول. تخيلوا الأطفال اللي ما بتنامش كويس عرضة 3 مرات للأمراض والبرد أكتر من الأطفال اللي بتنام كويس. إفراز هرمونات النمو وإن الجسم يصلح نفسه أثناء النوم بتحصل أكتر حاجة من 12 ل 2 بالليل، عشان كده حاول تنام قبل الساعة 12 بالليل. رقم 3 تخيل التوتر والقلق ممكن يضعف جهازك المناعي في خلال نص ساعة. بس عشان نبقى دقيقين، في أنواع توتر بترفع جهازك المناعي بيسموه التوتر قصير المدى. تخيل توترك وانت في زحمة المواصلات، ده بيساعد انه يشحن ويزود آليات الحماية بجهازك المناعي. سمعك اللي بتقول على كده انا لما اتعطل في المواصلات هفرح كده واقول ان انا بزود جهازي المناعي وابتسم. اقول لك لا، انت لازم توتر يا واد. رقم 4 نقص فيتامين د، وده مهم جدا، ده الوحيد اللي بعد الحلقة دي هاخده كمكملات غذائية، لانه زي ما انتم شايفين في انجلترا ممكن تبقى بالشهر كده الشمس ما تطلعش، فانا لازم اخده من خلال المكملات الغذائية. سمعك اللي بتقول بس احنا عندنا يا ابو خالو الشمس ما شاء الله، احنا ممكن تطلع عندنا بالليل فمش عندنا النقص ده. اقول لك انت ممكن تكون بتقضي يومك كله في المكتب او في البيت وبالتالي ما بتتعرضش للشمس. والسؤال هنا اتعرض للشمس قد ايه؟ اقول لك حمام الشمس زي ما بيقولوا عليه المفروض لما يكون ظل جسمك اكثر من طولك، يعني نتعرض للشمس في الفترة من 10 الصبح ل 3 مساء، يعني ما تتعرضش للشمس قبل كده لانه مش هيبقى كافي. وحمام الشمس المفروض يكون من 10 ل 15 دقيقة، يعني بالكتير ربع ساعة. وضوء الشمس كمان بيساعد في تنشيط خلايا التي سيلز اللي هي جزء من جهازك المناعي. رقم 5 بعض الأدوية بتضعف جهازك المناعي، فلو بتاخد أدوية ومش عارف هي بتأثر على جهازك المناعي ولا لا اكتب لنا في التعليقات تحت وحنرد عليك. رقم 6 وأكتر غلطة بنعملها ما بناكلش خضار وفاكهة وأكل صحي، لأن دول بيساعدوا جسمك إن ينتج خلايا الدم البيضاء اللي بتحارب بيها الأمراض. رقم 7 الأكل اللي فيه دهون كتير مش صحية، زي مثلا يا ابو خالو الزيوت، ودي بتعيق تكوين خلايا الدم البيضاء، ده غير انه بيعمل خلل ما بين البكتيريا النافعة والبكتيريا الضارة في جسمك.
اقول لك على حاجة هتصدمك، تخيل الكوليسترول والدهون الغير مشبعة مفيدة لجهازك المناعي، لأن الفيروس عشان يدخل جسمك ويتكاثر محتاج يعدي من حائط الخلية السيل وول، وباب الخلية عبارة عن طبقتين من الدهون، عشان كده مهم جدا ناكل دهون صحية زي دول. وكمان الكوليسترول ده بيساعد في تصنيع هرمون الكورتيزول وده مهم للمناعة. رقم 8، ابعد طبعا عن السكر. في فيروسات يا ابو خالو بتستخدم الجلوكوز كغذاء ليها عشان تتكاثر. جرب مثلا تمشي على نظام الصيام المتقطع او الكيتو دايت، وده اللي انا ماشي عليه دلوقتي ليه 8 شهور وخسيت حوالي 20 كيلو زي ما انتم شايفين، وعملنا عنه حلقة قبل كده. سمعك اللي بتقول عاوزين نلخص كده يا ابو خالو وتقول لنا نعمل ايه عشان نقوي جهاز المناعة. اقول لك رقم 1 وفوق كل شيء، خد التطعيمات. انا عارف ان في ناس بتسمعني وضد التطعيم وبتقول عليه مؤامرة، عاوز اقول لهم بس كملوا واسمعوني لحد الاخر. في امراض سيئة لازم ليها تطعيم زي امراض الكبد والحصبة، والتطعيم هنا يا ابو خالو بيدوك جزء من الميكروب بيكون خامل، وبالتالي لما تاخده مش هتتعب زي لما يجيلك الميكروب او الفيروس نفسه، وده بيدي فرصة لجهاز المناعة عندك يتعرف على الميكروب ده علشان لما تتصاب بيه يعرفه ويتخلص منه بسرعة. رقم 2، عشان نقوي جهاز المناعة لازم ناكل أكل صحي ومتزن، وأهم الأكلات دي يا أبو خالو هو الثوم، لأنه ده قوي جدا في التخلص من البكتيريا والفيروسات والفطريات. خلاص كده خدنا التطعيمات، أكلنا أكل صحي. رقم 3، ممكن ناخد فيتامينات لو عندك نقص فيهم. الناس اللي بتبلبع فيتامينات عمال على بطال لو جسمك مش محتاجها يا اما جسمك هيتخلص منها او ممكن تكون ضارة. تعال اقول لك ايه الفيتامينات المهمة للمناعة اللي ممكن تاخدها من الاكل او ممكن تاخدها على هيئة حبوب. رقم 1 وده اللي اتكلمنا عنه من شوية هو فيتامين د. تخيلوا الميكروبات بتكفل مستقبلات فيتامين د الموجودة على خلايا الدم البيضاء، وكأنهم عارفين انه ده مهم جدا للمناعة، عشان كده مهم جدا ناخد فيتامين د. طبعا صعب تاخده من الاكل، عشان كده لما ناخده يا اما من حمام الشمس ربع ساعة زي ما اتكلمنا من شوية او من المكملات الغذائية. ولما تروح تشتريه كمكملات غذائية افضل شكل لفيتامين د هو D3 لانه ده اقوى واحد فيهم وبيمتص بسرعة من الجسم. رقم 2 يا ابو خالو هو فيتامين سي، وده الافضل ناخده من الاكل، وموجود في الفلفل الرومي والتوت بانواعه، وبرضه في السبانخ والخضروات الورقية. لكن تعال اقول لك على سر مع فيتامين سي، ما بيحبش التسخين والتقطيع. يعني من الاخر حاول تاكل الاكل خضار فريش وما تقطعهوش عشان تاخد احسن استفادة من فيتامين سي وما يتكسرش منك. طب نيجي لسؤال الحلقة، مين السلطة الصحية من ناحية فيتامين سي، دي ولا دي؟ اللي يعرف يكتب لنا في التعليقات تحت. ثالث فيتامين معانا وهو فيتامين A، وده برضو بناخده من الأكل، موجود في صفار البيض وغيره. رقم 4 الزنك، وده مهم جدا لجهاز المناعة لأنه بيساعد في تصنيع التي سيلز، وكمان بيحميك من الفيروسات. والزنك كمان بناخده من الأكل، بتلقاه في المكسرات، البقوليات، اللحوم والمحار. ومهم جدا يا أبو خالو مع كل ده طبعا ننام كويس، وتدي فرصة لجسمك يصنع بروتينات السيتوكاينز، ودي بتقضي على الالتهابات والعدوى. وفي الآخر يا أبو خالو في أسباب مش في إيدينا بتضعف جهاز المناعة، زي مثلا إن في ناس بتتولد بجهاز مناعي ضعيف، وده بيسموه برايمري اميون ديفيشنسي. رقم 2 ممكن يجيلك مرض يضعف جهازك المناعي، ودي بيسموها اكوايرد اميون ديفيشنسي، حاجة مكتسبة يعني، زي مثلا العلاج الكيماوي لمرضى السرطان، ربنا يشفيهم جميعا يا رب، وامراض زي الاتش اي في والايدز لانها بتدمر خلايا الدم البيضاء وبالتالي بتضعف جهاز المناعة. رقم 3 في ناس عندهم جهاز المناعة شغال بزيادة حبتين، وده بيخلي جسمهم حساس لأي حاجة، يعني مثلا ممكن تكون عادية ومش بتسبب تعب لحد غيرك، بس بتعمل لك انت حساسية allergy reactions زي مثلا الربو والإكزيما وحساسية الأنف. رقم 4 في ناس عندها الأوتو إميون ديزيز، بمعنى أن جهاز المناعة بيهاجم نفسه بنفسه، يعني جهاز المناعة يهاجم خلايا وأنسجة صحية في الجسم، وده سببه مش معروف حتى الآن، لكن ممكن يكون خليط ما بين الجينات الوراثية والعوامل البيئية. وأمثلة لده مرض السكر من النوع الأول والتهاب المفاصل الروماتويدي. طيب عشان نلخص يا أبو خالو، احنا دايما بنفكر ان جهاز المناعة على انه عضلة وبنقويها وخلاص، لكن في الحقيقة ان جهازك المناعي ده معقد جدا، بيتكون من خلايا خاصة وأنسجة وأعضاء، كل دول بيشتغلوا مع بعض عشان يحموك من الأمراض والبكتيريا والفيروسات. يعني من الآخر هي مش عضلة عشان تاخد لها مكملات وفيتامينات وتحسنها وتقويها. لو سألتني أنا كأحمد ايه الوصفة السحرية علشان اقوي مناعتي في الشتاء ده، اقول لك 5 حاجات.
رقم 1 نام كويس. رقم 2 حمام الشمس ربع ساعة يوميا. رقم 3 كل أكل صحي. رقم 4 خد تطعيم الإنفلونزا الموسمية. ورقم 5 خد فيتامينات أو مكملات غذائية لو جسمك محتاجها. انتوا رأيكم ايه؟ هل في حاجات تانية ممكن نعملها عشان نقوي جهاز المناعة نسينا نقولها في الحلقة؟ اكتبوها لنا في التعليقات تحت. وبكده نكون وصلنا لنهاية حلقتنا من علم تيوب. اشوفكم في حلقة جديدة، ما تنسوش اللايك والشير، والسلام عليكم. علم تيوب is good. علم تيوب is good. وفقرة الشعر النهاردة مع الدكتور فواز اللعبون، ومفاد الأبيات كده: اتقي شر الحليم المؤدب إذا غضب. تعالوا نسمع بيقول ايه. كم كنت أكتم نار الغيظ محتسبا، وكم صبرت على من كان آذاني. كم كنت أكتم نار الغيظ محتسبا، وكم صبرت على من كان آذاني. لي مبدأ في التغاضي لا أبدله، إلا إذا ما تمادى الجاهل الجاني. هل تحسبون فؤادي كان من حجر؟ هل تحسبون فؤادي كان من حجر؟ أو أنني ملك من عالم ثاني. لي مثلكم قلب إنسان يطاوعني حينا، ويخذلني في بعض أحيان. لي مثلكم قلب إنسان يطاوعني حينا، ويخذلني في بعض أحيان. يخذلني في بعض أحيان.